تبارك الله عليكم، كلشي مزيان، كلشي بخير، ما علينا. ها هي فين هي مكاشيه ناضيه. اللي بقى له هو ان شاء الله الصباغه. بياس باراشوكيس و فهمت هاد الجهة هادي مسائل قطعات اللي هما صغارين عملتهم في لاكابيني اخرى. ها هما فين هما. والصلاة على النبي. هذه باب حتى هي عاد تصبغ من داخل. ايوا صافي، دابا اللي بقى لنا هو نوجدوا الصباغه ونتوكلوا على الله.